ديال واحد الثمن مزيان، ثمن رائع. في تحت الفيديو غنخلي لكم التليفون ديالو ونخلي لكم العنوان ديالو فين كاين في تيكيوي. تيكون في انسكان في اي بلاصة تصوني ليه يقول لك البلاصة فين كاين. يلا نخليكم باش تعرفوا عليه اكثر، تعرفوا على السلعة ديالو. مرحبا بكم. ها هو حسن، هو هذا هو شتي. أيوة، مرحبا مرحبا. الله يكبر بك اخويا. كاع البلدي كاين رومي. ها شوف قلب اخويا، شوفوا لنا السلعه مزيانه اخوتي عند هذا السيد، كاع زوين. والثمن ديالو شحال اخويا الثمن ديالو؟ يا خويا 70 درهم. 70 درهم. 70 درهم حاجة. هذا 70 درهم. وهذا اللوز كاين الرومي وكاين البلديات. هذا بلدي. البلدي شحال ديال البلدي اخويا؟ هذا خويا 80 درهم. 80 درهم. وهذا كاع؟ هذا كاع 60 درهم. 60 درهم. العادية. هكا. وهذا؟ هذا يا خويا هذا 30 درهم. 80 درهم. وهذا الحمص؟ الحمص 11 10. 55. والتمر فيهم ماركة ياك؟ في هذا، في بعض هذاك. هكا. وكاوكاو؟ كاكو 35، 700 ريال. 35. الحمص؟ 25 درهم. والزبيب، الزبيب هذا؟ زبيب بلدي 30 درهم. هكا الزبيب. الشليحه؟ شريحة 60 درهم. فتحت الفيديو نخلي لكم التليفون ديالو باش تواصلوا معاه، باش يصيفط لكم ال demande. الله يسخر ومرحبا بالجميع.